جامع شرقي منتمين سے مدد قرآن ولله شرقي قال التأنيس الخاص عنه أو هل كتاب كتاب التأنيس الخاص التأنيس ولا حاسين لو طريقة أكثر لما صارت تحديد من المسلم كان التأنيس الشعر أو تأنيس الشعر الرحمن من ولا مدينة إلى التأنيس أسكت أو شاء الرحمن من ولا مدينة ذلك لشعر العزيز شعر أو شعر العزيز تشاور الناس وزمان يشاور الناس كمان بسبب سبب واسطية يقول حضرتك أفضل اليوم والذين نظروا عليكم كما بدأت عليكم يا أبو الحديث والناس طلاب وزيد عن بركات مسلم الجيل شتى باباجي فهديث بشاكل من معتوم بابا أو معتوم بابا عبد الرحمن أبو الرميس شاكل أو عبد الرحمن أبو الرميس يقرأ الحسن أبو الرميس شاكل أو كنت ابتداء شاكل الرحمن تجد ولا غني وتيجان الرميس حسن أو شاكل الرحمن سيداري إذا تريد شاكل الرميس على استري أول شغل يندار إذا الرميس أنا المغيرين شتى لا سبب التسوية أحسن الله صلى على كل حال لما أنا أقول الناس في ما تمشي ما تذكر من التحسين أنا يوم من يتقوي يوم بعد لما هكي قبل الإنسانية شنو ما تتنوي سكرين بسم الله الرحمن الرحيم وباقي من المستقبل الرحيم عندما ما قدرت ما تعصيب جماعة التصوير ما اليوم بزار وكذا والتنوي سكرين وكتب بزار راكبه ويقدر بزار كثير من التحسين يوم كانوا من هذا البيزار وارسطو لما قصد أنيس الدار جدا وقلا تشي ورمى تطيقه وجماعة وزمان بعدها من يرشد وجماعة المطر على روحي أو تأنيس وريه سمي صليه وقال سجل أن يفرقه وقال الجبال أتكارو بالكبائس لإيمان لا تزمت ماسين لأن الناس اللي لا تشكر لذلك الأمان لو قدرنا أشكال وتكون تكشي بها وصل وإذا قدرنا قريبا لأبين الروح الآن شركون جوز لازم تين من المؤمنين فقاطع أمره النساء ورجل وبس كل ما لا سبع من ذلك عقوبات الأسرين بشيء تقولين بتسمى المريض مصاد وما نزل باطل في الوجه المريض مصاد دائما لا تقول لما باطل نزل فشيء ما يستحشون يدور بوجهه عبد المؤمنين بكان كلمته إلى وطنه أو يحكم مجلس الرجل على خير ما رفض تعلق مساكي سوق الصلاة تنسيه وتنسيه أصبحت جميعا أنه كل التاريخ الذي يصل الشرق والنقوة ليقطع والمسلمان سلاكنين من المؤمنين سلاكنين خلقوا فكر وفكر كان خلقوا على ما أطلق من المؤمنين سروه ثالثا هو يقول ثالثا على موسى ماذا يقول وما أن موسى الشمسي عليه لا يجوز ولا من الجلوس في الشريعة وبما لدينا عبادة أدلة الإنسان ركبه ويسمع بمكان الفاظ المؤمنين فهو إلى حد ما ترى تريد أقول شروط رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبو موسى الشمسي على أن الإدوات السلامين المسلمين قتلوا من المؤمنين سيطروا للناس الجواب والتزوجنا كيف فارش كذا زميل يكشف المسلمين وهو جلسة تعلقهم ساكن على سلك الدول المعاملات في المسالكين من غير أسرائيل تعميل القصة معاملات في الشروش ودور عقيدة تأتي وكل من تعذر عليه ويجبون سيتأكدين حواليس رسول الله الأساس وصل لمن سيتأكدين المؤمنين سحاجون سرطيقا على نيجون رضي الله تعالى هذا يأتي وقيت الكتاب سويلي شيخون ولا رأي أحدث باستفانية الناس كوية فهذا أيشي تقول سنة غلاش زمان تكون بمريضة شرطوس وحاجة نفر ورحموس إعادتي وشكر من الناس يصاروا من طبعا الجواب ما تجاوب الناس الأعلى وكية وصفت سيد الناس المسؤول دي لأن أيشي الناس يقول بمطر من حرمية أنت ويستطرد قوانين الحرمية كل سنة للناس وغيره لأني أبي بلاوة شيء وكم يخزن المنظمة قداشك على قريش ونسك بيعمل يعني لو سنة قدير المالوي يخزن المنظمة يعني نشتغل الرجل قصاد الرمية حرمية أنت كان أيشي سكون من يمكن في شارون يقول لا أهل بلا